السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم كدرتوا مع الحراره، كنتمنى تكونوا ان شاء الله بخير. اللي حداها البحر سيروا استغلوا البحر، واللي عند الطبيعة خرجوا في الطبيعة. المهم هادشي ديال الله، مرة حرارة مرة برد، هادشي اللي عطا الله. المهم ما نقويش عليكم الهضرة، حنايا هاد الايام الحمد لله شوية الدنيا عندنا مبرده. بديت كنوجد الحويجات اللي غنهبط معايا المغرب. غنصور لكم الحوايج ديال الدار، ما غنصور لكمش الملابس، حيت الصراحة خدينا يعني البيسات هكا. كتعرفوا الانسان فاش كيبغي يمشي يسافر كيعجبو ياخذ هكا البيسات زويونين جداد باش يحس براسو راه غادي يدوز العطلة ديالو ان شاء الله. دابا جبرتوني غنصور لكم، كنت باغا نعمر هادشي في الماليطه وقلت هدا تنصور لكم هادشي. صراحة النص الكبير عمرته في واحد الصاك باش دابا راكم عارفين كنبقاو نوزنو على حساب الكيلويات، ال bagage ما عندناش بزاف، فكنبقاو نعمرو ونقصو. عرفتوا ولا صورت لكم بيت ديالي غتهربوا الروينه عندي هنايا. لذلك اليوم قلت بلاتي نقص عليا هادشي في البالز ونوزن ونشوف حتى الا ما قدنيشي، فضروري يا غنصيفط مع transport يا غنزيد ال bagage في الطيارة. عندنا غير 23 23 23 زائد bagage à main 10 كيلو. ايوا وصافي. دابا قلت نشارك معكم شي حويجات هكا زويونين الدويره ديالي ان شاء الله في الحسيمه. غنبدا لكم. المهم صراحة خديت شي حويجات زويونين، ماشي هذا يدل ان المغرب ما فيهش، المغرب فيه، ولكن داك الاحساس اللي كتاخدي وتهبطي بالذوق ديالك. المهم الكوزينة باغا نديرها بيضاء وال potager كحل، باغا نبقى في هاد الالوان الابيض الكحل والخشب. ندير حتى الخشب حيت راكم عارفين les accessoires ديال الخشب كيزيد واحد القيمة للدار. وبالنسبة للصالون فباغا ندير الابيض، لا ماشي الابيض، الحيوطه بيضين وهذا beige، les meubles في البيج وتا الكحل ندخل فيه les accessoires في الكحل. وبالنسبة للدوتشا غنخليها ابيض والكحل، ممكن نضيف شي حويجات في ديال الخشب. المهم دابا انا نوري لكم هادشي اللي خديت اليوم، ماشي اليوم اللي غنصور لكم اليوم، فهما خديتهم شحال هادي هاد السيمانة اللي دازت. باش غنبدا لكم داكشي ديال الكوزينة زويون. دابا هادشي يمكن نتوما غيجيكم عادي، ولكن الانسان اللي كيكون داير واحد الطموح واحد الهدف ديالو يقاد الدار ديالو على الذوق كما بغا، والدويره واخا صغيرة راه قديتها بدلتها totalement. المهم ديك الساعة غنشارك معكم هذا les travaux راه بداو دابا، نقول لكم تقريبا سالاو. تنكون في المغرب نصور لكم انا قبل وبعد، عندي قبله غنصور لكم بعدا داكشي زوين ان شاء الله. غندير لكم فيديو اكيد اذا كيعجبكم المحتوى ديالي وشفت les likes وشفت تعليقات زوينين تقولوا لي فردوس حطي لنا الفيديو الدار، فغنسجل لكم فيديو. المهم غنبدا لكم بهادي البنات. هذا كيعجبوني هادو les produits ديال ليدل، هادو اكيد راه كاينين في المغرب، mais qualité ديال ليدل زويونه. انا كيعجبني qualité ديال المغرب ديال ليدل. هادي خديتها ب10 الاورو من ليدل. انا اختكم راه مبليه بالقهوة، القهوة هادشي اللي غنوري لكم تقريبا المشتقات ديال القهوة. المهم هادي خديتها ب10 اورو من ليدل. دابا باغا هذا نديرها في الماليطه، فاكيد غنحيد لهم الكاخر كما شفتوا هي في الكحل. انا كنت باغا الابيض حيتاش ال potager عندي في الكحل، فكيعجبني هاد les accessoires ديال هاد électrodomestique يكونوا في الابيض. مزيونه 10 الاورو مزيونه. دابا هادشي كامل غنحيد له هاد الكاخات وغنديرو في الماليطه ان شاء الله. اول حاجة هي هادي. دابا راه كنصور وكنحيد الكاخات وغندير في الصاك. المهم البنات عجبوني هاد الترموس، في المغرب كاين، ولكن داكشي ما الترموس ديال المغرب ما نكذبش عليكم ما كيعجبونيش. بغيت نخلي داك اللمسة اللي moderne في الدار ديالي، ما درتش داكشي اللي فيه ال doré ولا منقر، لذلك غنبقى غير البيض الكحل الخشب. اختي انا دواقه الصراحة، خصني غير واحد الخنشه ديال الفلوس. المهم هذا ان شاء الله ندير فيه قهيوه، عرفتو كيحمق 12 الاورو كما شفتوا. هذا بامبو، ها نتوما في الكحل والبيض ديالو ها هو. بغيت نصور لكم البيض ديالو. كنصور في بيت النعاس حيت هادشي كامل طلعتو لبيتي. هذا غزال حتى هذا، شوفوا البنات الابيض وفيه هذا الخشب غزيول الصراحة. وفاش كتبغيو تخويو فكديروا غير هكا وكتخويو. راه جابوهم في الليدل 12 الاورو، كانوا تما قبل الحق ما خديتهمش، mais هاد المرة كتاب ناخذهم. حيت جلست كنفكر الترموس في المغرب، يعني كنشوف ماشي شي حاجة. هادو جايين بحال modernos. دابا هادشي كامل غنحيد له الكاخات، هاد الكاخات كاملين غيترماو، غنخلي غير في الميكا وغنلوي البنات في الحوايج ديالي غنلوي فيهم، ما عندي ما ندير. المهم هادشي ديال الكوزينة. وعجبوني كذلك هادو، كنت déjà صورتهم لكم، قلت لكم غناخذهم. هادو كنظن 8 الاورو ولا 9 الاورو، لا 7 اورو 99، يعني 8 الاورو. هادو البنات électriques ديال الملحة وديال البزار. هانتوما خديت الكحل والابيض باش يجيوني assortis مع la cuisine ديالي. يقدر نعمل شي خشيبه ونحطهم هكا من الفوق. وبالنسبة ديال الزيت فخديتهم من كاسا، خديتهم من كاسا، وما عرفتش واش ممكن نردهم حيتاش خديتهم ديال inox، وانا بغيت ناخذ القريعه ديال الزيت في الابيض، بغيت نخلي داكشي ابيض. المهم دابا باقي غنشوف، يقدر نخليهم، يقدر خديتهم مزيونين الصراحة، عندي في ال sac الكبير هكا كيجيو قريعات، وديك العيبه هكا في الكحل فين كيتحطوا القريعات مزيونين. mais شفت واحد القرعة اخرى عجباتني في اشينيم 15 الاورو، داكشي زويون. المهم ها نتوما هادو غنخليهم في هاد الكاخات حيت جاب لي الله ما يهزولي شي بلاصة بزاف. بغيتي نشوف، عرفتو بحال جاني الرباح غير دابا. ايوا عندنا الجو زوين، راه سديت السرجم حيت جاني البرد شوية. البنات راه كيجيو مع حتى الحجر ديالو، الحجيرات بيلاس. هانتوما راه كيحمق الصراحة. شوفوا هذا في الكحل كنديروا الحجيرات، كنعمروا القريعه. هانتوما هنايا كتسدوا، هنايا كتفتحوا، كنديروا الحجيرات هنايا وكنعمروا داك يا بزار حبوب يا مليحة حبوب. وفاش كتبغيو ترشوا فكتكليكيو غير هنايا كيبقى يدير راسو، يعني ماشي كتبقاو تلويو. صراحة غزيون 8 الاورو كان مزيانه. هادو كنظن غنديرهم نخليهم في الكحكه حيت البنات هذا راه زاج، يعني كنخاف يتهرس ليا. يعني ناري. قبل كنت كنقول لكم واحد المصطلح نسيتو، كنت كنقولوا بزاف. المهم هادو هما ديال البزار وديال المليحه. وشنو اخر بالنسبة للمطبخ؟ باغا تنكمل لكم هادشي ديال المطبخ. هادو زدتهم، هاد bombillas ديال LED كيداروا في الكوزينة من الجهة التحتانيه، وكيجي معاها mando. البنات هادو خديتهم من اكشن، كنت باغا نطلبهم من Shein، mais لقيت هادو 5 الاورو واقيلا وما كاملاش 6 الاورو، فخديتهم من تما 3، فكافيه 3 هكا. لا ما بغيتش نشعل الضو حيتاش ولا باغا نزيد الاضاءة الضو extra، فهادو مزيونين عجبوني، 3 ب5 الاورو شي حاجة. شنو خديت اخر بالنسبة للمطبخ؟ المهم هادشي ديال الكوزينة. خديت هادو خديتهم من Shein. هادو دابا انا شريتهم وفراسي غنعملهم في الكوزينة، حيت في الكوزينة عندي les meubles وعندي واحد البلاصة خاوية. alors قلت يا نعمل فيها الديكورات يا غنعمل شي plante هكا صغيرة، ما عرفتش. دابا حاليا انا اللي عندي في راسي هو غنعمل هذا يجي هكا خاوي في الكوزينة، يعني في ال meuble داخل ياكم. وبغيت نعمل هاد السيد هذا اللي شريت، هو خديته من Shein، مسكين كيخمم. هاد التصويره هاد السيد هذا غتشوفوا يما غتقولي مالو دار يدو على حنكو، حيديه ما ديريش. ها نتوما مزيون الصراحة. هذا يا نعملو في الصالون يا غنديرو في la cuisine، mais انا فاش خديتو على اساس نديرو في الكوزينة الصراحة مع meuble في الابيض، هادو غيجيوني مزيونين على حساب ال mármol. هانتوما البنات هذا خديتو من Shein. هادشي غنخليه في les packs ديالو باش ما يتهرسوليش. المهم ونشوف، يقدر نحيدهم يقدر نخليهم. حاجات ديال الزاج ما نكذبش عليكم، عرفتوا هادشي راه كيبان لكم هكا راه كيدي الفلوس. شفتوا هادشي الصغير هكا كيدي الفلوس بزاف بزاف، كتبقى كتعطي بحال مثلا كتمشي تشري كتقولي هذه غير 9، هذه غير 12، هذه فاش كتخلصي كتلقاي راسك وصلتي 70 80، عاود كتمشي مرة اخرى كتشري هذه غير 12، هذه غير 13، وعاود. المهم راه هادشي الصغير هكا هو اللي كيدي مزيونين بزاف هكا. الفران تمسحوا به الفران، هادو الحاجات ديال الزاج مزيونين. راه عندي في ال sac وزدتو صافي. وهادو سرابت هكا عجبوني بيض وكحل، انا قلت لكم بغيت نعمل حتى مسرابت، خديت الكحل والبيض. المهم شنو اخر واحد الحاجة اللي زوينة بلاتي نشاركها معكم حتى هي عندي هنايا. فين هي عرفتوا؟ راه عندي هنايا مختفون، ها هي. عرفتوا هذه روعه روعه روعه. ان شاء الله غنعمل واحد ال coin de café، خديت له السوينيه في الابيض. يا ربي وصلوا لي الحوايج ديالي بخير وعلى خير الحسيمه، حيتاش راه عمرت داك ال sac درت شي فشي. المهم هادو غزالين، هادو خديتهم من البارح من la Maison du Monde. المهم البنات انا هاد les accessoires وهاد الشيء اللي خديت من ليدل، ها اللي خديت من la Casa ديال كاسا، ها اللي خديت من Maisons du Monde. وشنو خديت؟ شنو خديت اخر؟ كاسا، Maisons du Monde، Euroshop خديت من عنده حتى هو. خديت دوك اللي كنديروا فيهم السكر واتاي، خديت هادوك اللي كيعملوا فيهم des capsules ديال القهوه، عندي في ال sac الاخر. المهم ديك الساعة ان شاء الله هذاك ال sac دابا ما فيا ما نفتحو تنوصل المغرب ونفرتك داك الشيء وغنصوروا لكم طبيعة الحال. البنات هذا اللي غنوريكم حمقني صراحه، واخا شوية غالي، bon non انا جاني شوية غالي ولكن كيستاهل. نوريكم دابا كيفاش كيجي خطير. ما غنديروش كامل، ما غنستفش فيه الطاسات كاملين حيتاش مصايبين في الكاغيط، ما فيا ما نفتح وعاود نرجع. شوفوا البنات على حلاوه، شوفوا البنات على حلاوة. هذا العشاق القهوة غيفهموني. شوفوا البنات شحال مزيون هذا، خديته من la Maisons du Monde، خديته ب 25 الاورو. فيه 6 ديال الطاسات ماشي كبار، صغيورين. وخديت مع المهم هكا كيجي على شكل طاسه، وفي هاد الخشيبات هادو شوفوا كتقدم القهوة على هاد الشكل هذا. عندكم تهرس لي، شوفوا على حلاوة، صراحة حمقني هذا. خديته 25 الاورو، ترموس 12 اورو. هاد كافيتيريا القهوة خديتها ب 10 الاورو. شنو اخر؟ هادو د الملحة والبزار خديتهم ب 8 الاورو. هادو هما بلاتي ونحط هادشي هنايا، هادشي كامل غنطبعو دابا البنات. دابا هادو اللي غنصور لكم اللي خديتهم من الدوتشا. الدوتشا واخا كاين في المغرب، mais انا فضلت نشري المسائل ديالي هنايا باش غنوصل ان شاء الله، ماشي نبقى كنجري نقلب على الحوايج. خديت هادي على حسب داك الزجاجة ديال الدوتشا، هاد الكراطه هادي صغيرة باش فاش الواحد يدوش يدوز هكا كتلصق في الزاج، يعني ما نحتاج لا نتقب ولا حتى شي حاجة. نسيت من شحال خديتها، قيله من اكسيون كنظن. وهادو انا كنت بغيت وحدين اخرين، mais بنتي قالت لي خليني حتى انا ندير اللمسة ديالي في الدار ماشي غير نتينا، alors ساعفتها. هاي هاد القريعات البنات، انا ما كنحملش الدوتشه. بلاتو بنتي هابطة بغات تهضر معايا ونرجع معاكم. انا غنكمل الفيديو حيتاش نازله قالت لي ماما انا هابطة زعما باش ما. المهم كما قلت لكم انا القريعات اللي كنت اختاريت مايلين بين الكحل و marron، كيجي داكشي راقي بحال الزاج كيبانو. هي قالت لي ماما لا خليني ندير حتى انا اللمسة ديالي، فخدينا هاد القراعي. انا من النوع اللي كيعجبني الشامبوان نديرو في القريعه، هادو كيهزو شي نص يترو، ال démêleur والشامبو وحتى ال gel douche، كيجيو ثلاثة البنات. نسيت الثمن، ما نقولكمش، نقول لكم 5، نقول لكم 7، المهم maximum 7 لثلاثة كنظن. المهم حيت كنت جبت بزاف. هذه كديري فيها body wash، الشامبو، démêleur، ثلاثة. انا هذه ندير فيها gel douche، فهمتوا؟ ما نديرش فيها ال body. هانتوما هادو الصراحة فنين، وخديت لهم فين نحطهم عندي في ال sac، خديتهم من اكسيو. البنات راه بزاف د الحوايج شفتهم في Euroshop كاينين في اكسيو بناقص الثمن. هذيك فين كنعلقوا الفوطه بلا ما نتقبوا هذا الزليج، كيلصقوا عاديين، كاين في Euroshop عرفتو 15 الفوق، لقيتهم في اكسيون 6 اورو، 7 اورو، يعني ما كدوش شي 10 د الاورو. الواحد يشوف يدور يضرب دويره ياخذ الحاجة اللي رخيصة. دابا انا هادشي حيتاش الاصلاح مقاملي غالي بزاف، الاصلاح مقاملي نقول كنشوف واش كنسجل الاصلاح مقاملي نقول لكم ب 10000 الاورو، 10 المليون مغربيه. زيد عليها الفران، زيد عليها la hotte هادوك à part، وهذا تيرمو ديال calentador. ياك هادوك à part، يعني شي مقاموا لي بشي 6000 درهم هادوك à part، mais الدار، الاصلاح د الدار مقامت لي ب 10000 د الاورو. شنو اخر؟ شريت lavadora، ان شاء الله غناخذ الثلاجه، ال canapé حتى هو demandé تو، غنصايبو غنديرو عادي. ما نديرش شي حاجة اللي غالية حاليا حيت ما نقدرش، ما عنديش، غندير داكشي على قدي. وبالنسبة للبيوت د النعاس، في هذا العام غنعسو في ديك البونجات رقيق، بقينا اختي الصيف ونشري الصبانات، الصبانات ناخذهم تما، وديك البونجات حتى هما من تما. الاساس هو عندي la cuisine تكون مزيان، كلشي مقاد، البوطه والفران والثلاجه وماكينه الصابون. شنو اخر؟ canapé اللي نجلسوا عليه، وواحد الطبيله حتى هما demandé تهم اونلاين، غيوصلوني الحسيمه، يعني تما وصلت demandé تهم في المغرب. décoration كله demandé تو تما. شنو اخر؟ دابا تنهبط نشوف table à manger، قالوا لي كاينه واحد البلاصة كيبيعوا، كاين بزاف ديال المحلات mais جاوني غاليين، 6000، 7000، 9000، بزاف. انا كما قلت لكم بغيتي حاجة اللي ثمن مناسب اللي نقضي به، ومع الوقت نتنفس ديك الساعة ان شاء الله يحن مولانا. المهم هادو ديال الدوتشا عجبوني، والدوتشا كذلك خديت هادي خديتها البنات من شين. هادي كتجي شي حاجة اللي راقيه، غير انا كنت demandé تها في الكحل، mais فاش وصلتني في النقري بحال inox زعما. هادي تجيني assortie حيت عندي السقاية في هاد اللون، يعني ما غتجيني زويونه. انا كان عجبني الكحل حيتاش les accessoires de دوتشا نص الكبير في الكحل. هادو بالنسبة لهادي البنات، فكنا بلاتي نقول لكم كيفاش كتحل، شي نهرس شي حاجة بلاتي، سبحان الله كنحلها فاش كنحط. ها نتوما البنات، هادي كنعمروها بجيل والصابون ديال اليدين. غير انا ما عجبتنيش بزاف حيتاش فيها المسامر، alors خصني نتقب الحيط، mais انا ما غنتقبش الحيط. اش غندير؟ غنشوف داك السقاط، داك البلاستيك اللي كيجي هكا، نديرو من الداخل ونخرج داك اللعيبيتي كاملنا ونلصقو. الا لصق مرحبا، sinon غنشوف واحد الكويغطات كتحيدي لهم طريف هكا كيبقى غير لصق. انا غنجرب، صدق لي نلصقو، ما صدق لي شي ما غنديروش. انا ما غنهرسش اللوصه على هذا، عجبني غيجي راقي، mais ما زعما ما غنهرسش انا الدوتشا على هذا الشيء. شنو بقى لي اخر بلاتو؟ دابا بالنسبة للصالون، الصالون كما قلت لكم غنعمل البيج والكحل ان شاء الله بحول الله. دعوا معايا ربي يسهل عليا، عرفتوا راه كنهضر بالزربه. Canapé غنعملهم في البيج، فغنزيد له les accessoires في البيج والكحل. هاد المنيطه كنت كنقلب عليها هكا ديال هيدا، كما كتشوفوا، شوفوا كيفاش كتجي في الشكل ديالها، راه مزيونه. لقيتها في اكسيون البنات، ما كاملاش 10 الاورو. هذه كديروا بها décoration في الصالون، même temps اللي نعس تما يقدر يتغطى بها. هذه هاد القطنه البنات 100% قطن، صراحة حمقاتني، ما صلحاتليش ناخذ هادوك اللي دوك سخيخني اللي كنعمل انا دابا البيت ديالي، ولا دوك المنيطات اللي كيكونوا مقطنين، ما بغيتش ناخذهم، كنت مشهيه هادو وسبحان الله كنشوفهم غاليين، ولقيتها في اكسيون خديتها. هادو بالنسبة لبعض les accessoires اللي خديت للصالون. وخديت هذا، بلاتي نقرب هذا الشيء اللي خديت. هذا عجبني، هذا خديته من ويبرا البنات، نقول لكم شحال كيدير، 2.49 الاورو. خديت له هاد الشميعات من بريماك، يعني هادو هما الالوان اللي زعما اللي غيكونوا في الصالون ان شاء الله. جاتني شميعه كبيرة mais غندخلها صافو صافي صافو ناري. المهم الا ما جاتش فغناخذ شمع اخر، يعني اخر همي هو الشمع حيت هو ارخص حاجة كاينه. غير بغيت نقول لكم هادو هما الالوان اللي غندير ان شاء الله في الصالون. وخديت هاد الشميعات هادو خديتهم من اكسيون، فشين غاليين خديتهم. هادو يقدر هادي وحده فيهم نديرها في الكوزينة واخرى غنديرها في الطبيله ديال الصالون. وهذا حمقني البنات، خديته حتى هو من ويبرا، كنت كنقلب عليه كنشوفو بزاف كيعملوا به décoration، خديته ب3 الاورو. صافي هادشي اللي خديت، هادشي اللي بقى لي هنا اللي صورته معكم. راه ولا وريت لكم ال sac اخر غتهربوا ثقيل. كنتمنى ما ندوزش الميزان اللي عندي، عرفتوا راه حتى مشراوت ديالي هاد العام ما بغيتش نكثر عليا، ناخذ غير داكشي خفيف. نوري لكم واحد الحاجة خديتها البنات، مشي خديت واحد المايو. هادشي ما عندوش العلاقة مع les accessoires د الدار. حيت عجبني غنشاركو معكم. المهم خديت هاد المايو البنات من Shein، كيحمق، فيه 3 pièces. هانتوما هاد السريويل هذا الالوان ديال البحر. ما normalement انا كنلبس دابا حاليا حيتاش نقصت بزاف كما كتشوفوا نقصت. normalement L M تجيني، mais ما لقيتش la taille، خديت XL. جاني الصراحه، ولكن ماشي داك النوع اللي كيجمع، شوية مرخي. وهذا هو الفوقي ديالو، هانتوما، ومعاه cache-maillot. البنات cache-maillot تقدروا تلبسوه، يعني تخليوه طويل بحال la jupe بحال هيدا، يعني تديروه بحال هيدا هكا، وتقدروا طويوه على جوج وتغطيو به غير النص كما هيدا. المهم انا عجبني الصراحه، وخديت له هاد الطربوش Primark، لقيته في الزرق عجبني، واخا كنت demandيت واحد السبنيه اللي غتجيني assortie مع ال maillot، mais هذا حمقني. البنات داروا la promotion 3 الاورو في Primark. هانتوما اختي، عرفتي هاد اللون شحال زويون، كي جيتكم واعره. وخديت نشارك معكم حتى هاد الشيء زربان وصافي، زربان خفان. شوفوا خديت هاد البسيطين فيها الحاف ديالي، وخديت هاد الشانكله لقيتهم promotion البنات 4 الاورو. البحار هكا، ما عرفت شحال كان كيديروا قبل، mais لقيتهم 4 الاورو وخديتهم، صراحة مزيونين. شنو اخر؟ المهم هنايا نشارك معكم هادشي ديال Primark. خديت لولادي بطبيعة الحال، ولكن ما غنشاركش معكم داكشي اللي خديته. خديت هاد البيجامات لصقت شي مع شي. بيجامات Primark رجعوهم غاليين بزاف، فخديت هكا للصيف للدار وصافي للنعاس. درت معاها هاد camiseta ولا هاد التيشيرت القطن، هادي عملوا لها 3 الاورو كنظن. المهم هنايا مكتوبة 4 ولكن كنظن 3، لا 4، 4 بقات ليا ب8 الاورو. انا اللي نسقت شي مع شي حيت الشرطات بوحدهم وهذا بوحدهم. وخديت هادو كذلك للدار، هانتوما هاد الشرطات هادو للدار. خديت مع هاد ال camiseta الابيض هكا، donc عارفين الحرارة الواحد في الدار ما كيقدرش يلبس بزاف، فهادو مزيونين. وهاد التيشيرتات البنات راه كيحمقوا، عرفتوا فين تلقاوهم؟ في الجهة ديال الرجال. انا التيشيرتات بحال هكا طوالين واسعين، يعني مع الحرارة غتلبسوا غير هادو، كيجيو تحت الكمام، تحت الكمام ديالهم، تحت اليد هنايا زعما. وشوفوا راه طوالين. كنطلع الجهة ديال الرجال وكناخذ double XL. هادو ضروري منهم، كيعجبوني يكونوا عندي. حتى سلمى هي اللي بلاتني بيهم، سلمى كتستعملهم بزاف هاد الطايات كبار. وخديت كذلك الكحل، يعني الواحد يكون مزروب فيلبس الجين ويدير هادو ويجر شي تشانكله في رجليه، شي صابو زعما وصافي البنات. المهم كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. كنت باغا نصور لكم حتى واحد ال CC crème خديته من Ici Paris، كيحمق. بالنسبة للبنات اللي كيعجب لهم الوجه فيه ال glow كيحمق، mais والله البنات ما لقيته، غير نلقاه ان شاء الله غنسقو في شي فيديو غنديرو في اللي جايين. غزال كيحمق وعملوا له promotion، رجع غير شي 10 الاورو بالحق كيحمق. المهم البنات غنقول لكم الفيديو ديال اليوم غيكون تسالى، غنقول لكم خليتكم على خير الى فيديو قادم ان شاء الله، وما تنسونيش عافاكم ب les likes. السلام عليكم، خليتكم على خير.